هذا السيد هذا كنا نعطيه ما تعطي وسام. هذا السيد هذا احنا راه ضربنا الدور رجعنا، هذا احنا ضربنا الدور رجعنا، وهذا لا. كلشي يدخل الخوت. اجي شوف شوف شوف، خليك هنا، خصو يبقى. هذا يستاهل وسام. خصو يبقى. هذا قول. يستاهل وسام هذا. هذا ما خصناش نكلموا شريف، هذا هو اللي تيطرح المشكل كله. الى اغلبية اللي اي حاجة هذا هو هو هذا. اغلبية. ما حتى واحد. سمير سمير. غيكون واقيلا في البلاصة اللي كاينه غيكون ميت شي واحد. ميت. وكان على القصد داك السيد. اما هذا السيد هذا اخوان كلشي يدخل، كلشي يدخل الاخوان، كلشي يدخل. حنا غادي نوجهوا رسالة، كلشي يدخل الاخوان، كلشي الاخوان يدخل. يلا نشوفوا هذا المباشر. حنا بغينا نعرفوا فين غادي نوصلوا مع هاد المسؤولين، حنا بغينا نعرفوا فين غادي نوصلوا مع هاد الحزب، مع هاد رؤساء الجماعات. كلشي يدخل الاخوان. يلا حنا العام اللي جا تريب دار بسبب شوية ديال الشتا. اليوم بغينا نعرفوا هاد البلاد فين غادا. احزاب سياسية فاشلة، الشعب مسكين ما بقاش لاقي الخدمة، كيبرد على راسو بالمخدرات. كلشي partage الاخوان. يلا نعرفوا حنا فين غادا بلادنا، نعرفوا هاد البلاد فين غادا. حزب اسلامي فاشل. هذه رسالة لرئيس الحكومة السيد العثماني. شوف معنا النتائج اللي خلفناها حنا بيدينا بسبب الفشل ديالك. شوف معايا فين هي الاصلاحات اللي قمتوا بها. شوف معايا الاخوان، شوف كلشي partager. حنا اليوم بغينا نعرفوا هاد المسؤولين هادو فين هما. هاد رئيس الجماعة اللي كيمثل حزب العدالة والتنمية واللي هاد الناس هادو تاقوا فيه، فين هو؟ فين هو؟ لا هو هذاك القسم ديال البنايات وشرطه البنايات، فين هما؟ اليوم بغينا هاد الناس هادو على الاقل بيوت الآيلة السقوط انها بدر منشيف انها تستافد. خاص الناس تستافد، راه حتى واحد ما كيعطيهم، ما تجيبوا شي حاجة. الملك اليوم هو اللي كيعطي. يلا كلشي partager الاخوان، كلشي partager. حنا اليوم جينا باش نوصلوا الصوت ديال هاد الناس. يلا كلشي partager الخوت. بناية هيا شكون اللي كيضحي دابا على قبلها؟ واحد من الساكنة اللي ضرب تماره والوقاية المدنية. ما كنساوش خير شي واحد هنا. ها هو هذا الراجل هذا. تحية كبيرة لك خويا، تحية كبيرة لك تا ولد الشعب وولد البلاد. حنا بغينا مسؤولين تكون فيهم شوية ديال الغيرة وشوية ديال الوطنية. هذا دور ديالنا كاملين كولاد الشعب، دور ديالنا كلنا اننا نقلبوا على ناس محترمين ونحطوها على راس الجماعات. حنا اللي خسارين هاد الناس، فين هما دابا؟ فين هما قبل ما تريبات الدار؟ ها جايين دابا يتصوروا. ها لا دابا جايين يتصوروا. حنا ما باغينش المسؤولين اللي يتصوروا. حنا اليوم عرفنا بان هاد البلاد هادي عندها الملك فقط هو اللي كيفكر في هاد الشعب، اما من غيره لا كاين لا سياسة لا والو. الملك اللي اكد وبين على انه كيخدم هاد البلاد، من غيره كلشي منافقين. احزاب سياسية اليوم ما خداماش لينا في هاد البلاد، هاد الجماعات ما بقى عندها حتى دور في هاد البلاد. طائفة من فوق نهبطوهم ومن جاو نتعاونوا معاهم جريو علينا ما حشوماش الصباح. كيف ما كتشوفوا الاخوان ولينا كنتعرضوا، كيف ما كتشوفوا الاخوان ولينا كنتعرضوا للضغط وكيحاولوا انهم يحيدونا من هنا، ربما باش ما نصوروش هذه الكارثة، ربما باش ما نبينوش انه كاين بعض المسؤولين هنا كيجيو يتصوروا علينا. حنا اليوم بغينا نبينوا هذا الشيء بالواضح، هو ان الشعب اليوم واكل العصا. كلشي partager الخوت. من حقي كمواطن انني نتصور هذه الكارثة، من حقي انني نتصور، وما خاص حتى واحد يقمعني ولا يحيد لي حقي في انني نصور هذا الشيء. شوفوا معايا. مسؤولين ديال عمالة عين السبع، مسؤولين ديال الحي المحمدي، اليوم تبتوا الفشل ديالكم، ما قدرتوش انكم تامنوا هاد العائلات وانكم توفروا لهم سكن لائق. اليوم للاسف الشديد كنتعرض للمنع من التصوير، من حق التصوير كمواطن مغربي لهاد الكارثة هادي. ربما هاد الناس ما عليهم والو، ولكن تعطاتهم اوامر من السلطات او من اعلى سلطة في هاد عين السبع بانه يتم منعي من التصوير. اليوم غادي نصوروا هذا الشيء. عنده غير على الحي المحمدي ولد الحي المحمدي وكيهضر. قولوا اخوتي انتم هضروا، شوف انتم هضروا. الشيء هذا. شكاية 2017 حتى واحد ما جاوب. 2017 5 سنين. هذه رسالة للصحافة، كل الصحافة اللي كاينه هنا، هذه رسالة لكم. شوف ما تصنتوش المسؤولين، فشلوا المشاريع الملكية، فشلوا الاسواق النموذجيه، ما تصنتوش لهاد المسؤولين، تصنتوا لهاد الناس هادو. اجيو دوزوا الكاميرا ديالكم عند هاد الناس، خليو المسؤولين، ما بغيناش مسؤولين اليوم هنا. دابا ملي وقعت الواقعة ما بغيناش هاد المسؤولين يكونوا حاضرين هنا كيف ما بغا يكون. تصاور الخاويه ما عندنا ما نديروا بها. خويا رشيد، الناس ديال كاريان سنترال باقي مشردين في السكن الصفراء تماما، كينعسوا في الزنقة تماما، ومنهم انايا تماما، من 2009 حنا مشردين تماما، عطاونا السكن ديالنا ومجوج في 2009. شوما عليهم ونشوفوا الناس راه ناعسين في الزنقة. هاد الناس كلهم هادو اللي كتشوفوا فيهم، ورسالة للبرلماني ديال المنطقة، الاغلبية ديال هاد الناس راه ما خداماش، الاغلبية ديال هاد الناس كتعيش التشرد بسببكم نتوما ايها المسؤولون في هاد البلاد، بسببكم نتوما لا اسواق نموذجيه نجحات ولا مشاريع ديال الملكية نجحات. كلشي الاخوان partager. يلا اليوم كنتعرضوا للضغط باش ما نصوروش هادشي. هذه رسالة كمامه بارك عليك ديال انت، خصني نغوت انا، خص صوتي يوصل. هاد السيد اللي رابط عليه خصونا معانا جا كاري رشيد العامل، ما عطاوناش التسجيل ديالنا قبل. شكون العامل؟ العامل راه كان خاصو يوقف على هادشي قبل. العامل راه كان خاصو يوقف على هادشي قبل ما يوقع هادشي، ماشي حتى لدابا. العامل راه منصب امر ملكي من عند الملك، خاصو يوقف على المشاكل اللي كتعيشها الساكنة. اش من قرار؟ قرارات كان خاص، شوف الشرطة الادارية كانت خاص دير خدمتها قبل ما يريب هادشي. اسمح لي، قرار كتابي كاين. والديور ديالنا الحملة كحطامنا. كلشي الاخوان، كلشي يدخل الاخوان، كلشي الاخوان يدخل. ربما غادي نتعرضوا، ربما غادي نتعرضوا لشي اعتداء. كلشي يدخل الاخوان. اجا بنتي هضري. راه دارنا دابا يلاه صبغناها، الماء كامل طايح منا، حنا الفيضان ما لاقينش نعس، الفيضان كامل. لا تنسولكم، واش رئيس الجماعة عمرو جا دار هنا؟ من لا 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 لا. شرطة البنايات عمرهم جاو عندكم؟ ابدا، لا والو لا والو، ما كاينش عندنا. وعاوتاني غنعاودو نفس المشكل، بحال هكا بحال هكا غنعاودو كل نهار غيطيح دار، كل نهار غطيح دار. دايرين جوج بانيوات في داري انا، وحق ربي المعبود، دايرين جوج بانيوات دير السعد. ماشي حشومه، ماشي ظلم، ماشي ظلم هادشي. ديما ديما كنمشيو نعلمو في المقاطعة، ديما كنعلمو الدار غادي طيح علينا، زيدو ديما والله الا ديال الساكنة هذاك الشيء اللي خاص. كاين الجيران فوق، كاين الجيران تحت، شوفوا مع الاخوان الوقاية المدنية، شوفوا هاد الناس هما اللي ملي كنحتاجهم كنلقاوهم. تحية للسلطة، تحية للسلطة، تحية للسلطة. حنا بحالكم، حنا بحالكم، الدولية ديالنا. انا ما نسجلش ولادي، غادي نسوق الدار عندي قريبه، القدميه والبشوات والقيد ما عمري ما يشدوها حتى ولاد، كانوا ما يشدوها داكشي ديالهم، ولكن هيا الباشوات اللي كاينين انا كيخلوني ندخل المقاطعة كيضربوني، انا داير بهم 100 استكايه كيضربوني انا القياد والقدميه تدخلني انا مراني ancien مراني première promotion 82. اي حاجة كنبغيو ناخذوها من المقاطعة ما كيبغوش، على الاستفادة حابسين علينا، باش بغاونا كما كتسمعوا الاخوان، اوراق من حطهم كتقول هاد السيدة بانهم ما كيمنعوها انها تاخذهم. والداخله ولد اكادير première base نوفمبر. وعاش الملك، الله يستر سيدنا، عسكري ومريض ومرض بلا من بعد ضرورة من يبان. اجي تشوف هادشي، اجي تشوف، اجي تشوف، اجي تشوف، اجي تشوف. لا لا باغي مقدميه وباغي الباشا اللي كاين دابا، الباشا هاد الباشاوات هادو اللي باقيين هما كانوا هنا فوتاهم. ما كنخافش انا، كنخاف الله، انا لا امين الله. كما كتشوفوا الاخوان، شوف معايا، شوف معايا اخويا، شوف معايا، شوف معنا الاخوان. شوف معنا الاخوان، شوف جميع المصائب والكوارث طرات في عهد هذا الحزب هذا كما كتشوفوا معايا. شوف معايا الخوت، يلا بعض الوجوه ديال الجماعة، يلا حضرات بعض الوجوه ديال الجماعة، ممثلين القسم ديال البنايات. هاد الناس هادو اللي خاصهم يدوزوا دابا للمحاسبة، دابا يدوزوا للمحاكمه على هادشي اللي وقع. في كانوا قبل ما توقع طيحه الدار هذه. للاسف الشديد مشكل كبير ولينا كنعانيو. شوفوا مع الاخوان الناس ديال الوقاية المدنية، هاد الناس هادو شكر خاص، فيما كاين شي كارثة ولا شي مصيبة هما اللي كتلقى. ومني كتكون السرود ومني كتكون الحلوة في البرلمان كنلقاو هاد المسؤولين اللي كاع ما كيجيو، هما يلاه جايين يتصوروا دابا باش يبانوا بانهم حضروا. شوف معايا صديقي، كلشي partager الاخوان. هذه رسالة كما قلت لكم كنوجهها للملك البلاد، هو ان السياسة للاسف الشديد في بلادنا فاشلة داخليا. علاش؟ لاننا حنا اللي كنختاروا المسؤولين، وغالبية الشعب المغربي للاسف الشديد كيبيع الصوت ديالو. فاليوم حنا كنتخلصوا وكناخذوا النتائج ديالنا كما كتشوفوا معنا الاخوان. هادشي علاش خاص الناس تحاول انها تعرف ملي كيكون داك اللحم والبرقوق راه باش يغبروا علينا في الظروف هذه. ها انتم. وبالنسبة للمسؤولين كنقولوا لهم اننا ما محتاجينكمش ملي كتوقع الكارثة، ملي كتوقع شي مصيبة ما محتاجينكمش. الناس اللي كياكلوا الحلوى في البرلمان كنقول لكم بان اولى بالنعم ديال هاد البلاد هاد الناس هادو اللي واقفين دابا، هاد الناس اللي كاينين دابا وكيحفروا بيديهم وكيجبدوا، هاد الناس اولى بالنعمة ديال هاد البلاد هادي. الرسائل ديالنا حنا رسائل واضحة، وكنتمناو ان الصحافة المغربية انها تحاول تبتعد على المسؤولين اللي كيمثلوا هاد الكوارث من بعد ما كتوقع، وياخذوا الاراء ديال الساكنة لانها هي فقط من ستقول الحقيقة. أغلبية البيوت هنايا غادا تطيح، أغلبية البيوت الإخوان غادا تطيح هنايا، لأن الدرموي الشريف تاريخه قديم قديم قديم. أغلبية البيوت كيف ما قلت لكم قديمة، فكنتمناو أنه هاد المسؤولين ديال الولاية المقبلة، أما بالنسبة للمسؤولين ديال هاد الولاية ما بقينا كنتسناو منكم حتى حاجة. جول المسؤولين اللي كيتنعموا في هذه البلاد غائبين حاليا، جول المسؤولين. وكنوجه الكلام ديالي للبرلمانيين، وكنوجه الكلام ديالي لرؤساء الجماعات، هاد الناس هادو اللي ما كنلقاوهمش ملي كتوقع الكارثة. باردة، ما جبتش قبيه ما جبتهاش. انا راه جيت من الدار البيضاء، راه ما جيتش من بلاصة اخرى. فالرسائل ديالنا الاخوان رسائل واضحة، هو انه كنتمناو انه في هذه البلاد هذه نبداو نشوفوا مسؤولين كيوقفوا على المشاكل ديال هذه البلاد قبل ما توقع. اما ملي كيوقع المشكل ما عندنا ما نديرو بهم. شوفوا معايا الاخوان الناس هادو. للاسف الشتا غادا تقدر تمنعنا الاخوان. طير عندي. عاش محمد السادس. يلا كلهم يدخلوا الديار لهاد الشيء، كلهم يدخلوا يشوفوا الديار، يشوفوا الناس اللي غادا تموت. شوف سيدنا تحية ملكية من عند فاطمة الوطنية، والناس غتموت، والناس غتموت يا سيدنا. والشعب وما بغى تمشي للصحراء، وترك الشعب كله قال يمشي معاك كركيرات. الصحراء مغربية، والصحراء مغربية. كما قلت لكم الاخوان، فمني كتوقع الكارثة عاد كنلقاو المسؤولين كيجيو يتصوروا. اليوم كنقولوا لكم اننا كمغاربه طلع لينا الدم من داكشي، بقيناش باغيين نتصور. المحروقه ما عندنا ما نديروا بها. فالظرفيه هذه اللي كانوا كيتنعموا فيها البرلمانيين بالحلوه وكيديوها لديورهم، كنلقاو الناس ديال الوقاية المدنية والسلطات هما اللي خدامين، ما كاين حتى واحد. رسائل واضحة هو ان النخبة السياسية اليوم هي اللي هلكت هاد البلاد وهي اللي باقا كتهلك فيها. هاد رئيس الجماعة ما عمرو جا دار ولا دار رجلو هنايا، هاد المسؤولين ديال هاد الجماعة ما عمرو جاو دارو هنايا. يلا دابا غادي يجيو يتصوروا، يلا دابا غادي يجيو يوقفوا باش يبانوا، يلا دابا الصحافة غادي يبداو يبانوا قدامنا. كاينين هذا ما تصورت. للاسف الشديد الاخوان، للاسف الشديد معاناة كبيرة كيعيشوا هاد الناس، ومازال غادي يطيحوا الديور. عاد باش غادي يجيو عاوتاني مسؤولين غادي يتصوروا، عاد باش غادي يجيو. شوف حنا كنوجهوا رسالة وحده، شوف حنا كنوجهوا رسالة وحده للملك، هو ان النخبة السياسية الفاشلة حزب العدالة والتنمية تثبت بانه حزب فاشل. هلكنا لا عدالة. تكربص معاه كلشي تعذبوا معاكم. علاش علاش ثلاث الناس معهم ضاع السق ضاع السبع، ثلاث الناس بوليداتهم. علاش ما يطلقوا؟ علاش ما يخرجوا؟ تيموتوا عاد يخرجوا. علاش ما يعطيوش الاستفادة ديالهم؟ علاش واحد يستافدوا وما يستافدوش؟ علاش اش من حق هذا؟ اش من قانون؟ هاد الرسالة كيوجهها السيد لهاد السلطات اللي جاية اليوم تصور. هذه كنوجه انا للباشا ديال المنطقة والعامل ديال المنطقة، هو انه هاد الناس هادو لو انهم تمكنوا من الاستفادات ديالهم فاغلبيه الديور كانت غادا تحيد، زيادة على المشاريع الفاشلة اللي كيعانيوا معاكم اليوم فيها الفراشة، هاد الاسواق النموذجيه اللي ضربات فيها الاموال، هاد الاسواق النموذجيه اللي كانت افكار ملكية وتلاعبتوا بها على مستوى العمل هذه. اليوم كنقولوا لكم انكم لستم اكثر من مجموعة للاسف شديد من الفاشلين. يلا بعينك شوف، يلا بعينك شوف، يلا بعينك شوف بعينك، وشوف بعينك. علاش سيدنا ما كيشوف والو؟ علاش المسؤولين اللي كيشوفوا فينا مسؤولين خاصهم يوصلوا لل message، علاش ما يوصلش لل message هو هذاك؟ علاش؟ بلاتي غادي نقول لك انا واحد النقطة هنايا، للاسف الشديد السياسيين هادو اللي غادي يوصلوا لل message حنا اللي كنختارهم. حنا اللي كنختاروهم الدجاج والبرقوق، اللحم والبرقوق والسفه ما غاديش يوصلوا ليه. حنا خاصنا نقلبوا على ولاد الناس. لا المخير فينا، المخير فينا ملي كيجي واحد ولد الناس ما كنصوتوش عليه، كنقلبوا على مول 100 درهم و200 درهم. اليوم حنا كنخلصوا، اليوم حنا كنخلصوا، حنا كنخلصوا اليوم، نكونوا واضحين. وحنا بلادنا هذه وكنموتوا على بلادنا، ولكن بغينا حنا سيدنا ويفيقوا شوف هاد الناس اش كيديروا، اش كيديروا هاد الناس، وما كيديروا حتى شي حاجة زوينة للشعب. الشعب ديالو كيموت دابا خطره خطره حاليا من هاد ولاد هذا مولاي الشريف ديال الاستقلال. انا ساكن هنا، انا ساكن هنا، قالوا لي غتخرج، فين غنبات، فين غنبات، انا نسكن هنا، قالوا لي خرجوا، فين غنبات، فين غنعس في هاد الشجر، كاين شي مسؤول، كاين شي حاجة، والو، كاين الله، الله اللي كاين، لا واحد ما معاوننا. خطيرة. الله يرحم الوالدين. راه اللي صورني راه غادي نكسر معاه، ما يصورني حتى واحد. ديديكاس خاص خويا سامي. للأسف الشديد الإخوان، أشرف دحان تكلمنا شيء. فيه واحد الفيديو واعر. نقول لهم بغيناش حنا دابا هادشي يدوز بحال ما بغينا نعرفوا شكون غادي يتعتقل، غنرددوا كلنا هاد الكلمة، بغينا نعرفوا شكون المسؤول اللي يتعتقل في هادشي، بغينا نعرفوا شكون المسؤول اللي يتعتقل. سير اخوان، شوف كلمة وحده غادي نرددوها كاملين، هادشي ديما كيوقع ما كيتعتقل حتى واحد. حنا بغينا نعرفوا اليوم شكون غادي يتعتقل بسبب هادشي، شكون المسؤول على التخاذل هذا، بغينا نعرفوا كلشي. كلشي شوف كلشي ردد معايا كلمة وحده، رئيس جماعة يتعتقل، رئيس جماعة يتعتقل، رئيس جماعة يتعتقل، رئيس جماعة يتعتقل، رئيس جماعة، لانه هو المسؤول. هو المسؤول على الاقسام كلها، هو المسؤول على الاقسام كلها. حنا ديما معلم، لان شوف حنا ديما كتوقع شي حاجة كيجيو يتصوروا عليها بحال ما هكا كيمشيو ما كيوقع والو. بغينا اليوم شي مسؤول يتعتقل، هو المسؤول على هذا القطاع ديال هاد الجماعة. كلشي اللي مسؤول هنا خصو يتعتقل على هذا الشيء، لان اغلبية هاد الناس كان خاصهم يستافدوا، وهاد الاستفادة راه ما كيعطيش لهم شي واحد من هادو. كون عولنا على شي مسؤول في هاد البلاد والله لا استافد شي مواطن. 2017 باش معلومين يخرجوا، السلطات كتماطل باش يخرجوهم. كاين 70 وحده اخرى نجيبوها. 2017 الاخوان باش علموا هاد الناس انهم يخويو، والسلطات كتماطل كما كيقول هاد الاخ، السلطات كتماطل. ان رئيس جماعة الدار البيضاء، رئيس جماعة الدار البيضاء بناء على مقتضيات الدائرة الشريف رقم 1/15/85 الصادر بتاريخ 20 رمضان الموافق طنطن، وبناء على الدائرة الشريف الصادر الدائرة الشريف، اما كون عولنا عليهم ما كاين حتى حاجة. وبناء على الظاهر، بناء على المرسوم، كياخذوا المليون والجوج ان هاد الناس هادو يستافدوا. هذه وثيقة تثبت احقية هاد الناس انهم يستافدوا، مع ذلك كاين تماطل من طرف هاد السلطات. مليون جوج. نتمنوا من الله ان الصحافة انها تنقل هاد الشيء كما هو، وتحاول انها توجه الكاميرات ديالها لهاد المواطنين اكثر ما توجههم لهاد المسؤولين هادو اللي يلاه جاو حتى وقعت الواقعة. تيموتوا ولادنا على الجيو. الله يرحم لك الوالد. امين. كارثة جديدة هاد العام، الله يحفظها، ديال الكوارث. هاد العام ديال الكوارث كارثة جديدة مسؤولين عليها السلطات، مسؤولين عليها الناس اللي ما قاموش بالواجب ديالهم، مسؤولين عليها كل من تقاعس على تأدية الواجب ديالو وما جاش، ومازال غادي يطيحوا ديور اخرين الا ما عاودوا، الا ما داروش عاوتاني خدمتهم. ها هما كاينين دابا، تشوفوا دابا تشوفوا المشكل عندو كبير. نعم انا ساكنة دابا، دارنا كلها ريبه بالحديد كاملة، حديدها بحال كامل كارثة، وما خلاش المسؤولين يدخلوا عندنا. مول الدار ما خلاتهمش يدخلوا يشوفوا ولاد، موالين الدار ما خلاتهمش يدخلوا، يعني عطاو الفلوس، عطات الفلوس، خاصهم يدخلوا ولا ما خلاش، لان الخطر كبار من انها تمنعهم. وغادي تقطع عليها دابا الدار، مرا بحال هادي 60 عام في عمرها طيح الدموع 60 عام. ولدي الصغير عندو عاش مع سيدنا محمد الخامس الله يرحمه. وهاد المسؤولين خاصهم يعرفوا بان درب مولاي الشريف واحد من الركائز الاساسية اللي ساهمت في استقلال المغرب. اليوم كنعانيو، اليوم الناس ما لاقيه السكن، اليوم الديور كتريب عليهم. هاد المسؤولين خاصهم يعرفوا هادشي، بان هاد الناس لا هما لا الناس ديال كاريان سونترال هما اللي ساهموا في استقلال هاد البلاد هادي. وللاسف الشديد عندنا حنا عايشين في واحد البلاد، ندور كاميرا عندي، حنا عايشين في واحد البلاد شكون كياكل فيها الحلوى في البرلمان؟ شكون كيستافد من الخيرات ديالها؟ الناس اللي ما كيخدموهاش. وملي كنجيو للواقع كنلقاو بان السلطات والناس ديال الوقاية المدنية في الكوارث والمصائب هما اللي كنلقاو. الناس اللي كتستافد من الخيرات ديال البلاد ما كتخدمش هاد البلاد هادي. نتمناو انه وزارة الداخلية تدخل على الخط، وانها تفرض على اي منتخب انه تحيد الامتيازات. بغى يخدم بلادو يخدمها فابور، ما بغاش يمشي الله يعاونو وكا البلاد باش غادي تزيد قدام. اما اللي كيجي من اجل الامتيازات ما عمرنا غادي نشوفوا معاه الخير والو. والو ما شوفوا حتى شي حاجة معاه. الوقاية جا معطلة بساعة الا ربع، جات معطلة الوقاية المدنية ساعة الا ربع، باش معطلة. تجمع عباد الله، عبست الوقاية المدنية. الدراري الصغار هادو ما خصهمش يلقاو البلاد ملي يكبروا، ما يلقاوش بحال ما هكا، ما يلقاوناش كنعيشوا نفس المأساة. هاد الناس، هاد الاطفال هادو اللي هما الجيل ديال الغد، خاص يلقاو بلادنا نقية من هاد النخبة ديال للاسف الشديد ديال بعض السياسيين الفاسدين اللي كيتلاعبوا بالمال العام. رجع صاحبي بلادك. اجي ممكن نطلع دابا بالضبط. انا نطلع معاك، شوف نطلع معاك حتى والدري ماشي مشكل، شوف من السطح. اللي قال لي راني مازال كنتسنى واحد الراجل حيت تمسخر عطى الحكي بالراديو، عيطوا انت ولا عيطوا عادي حيدير. مشيت مع عشتك الصباح وغلح لك الفيديو اللي طاحت فيه الدار. مشينا في الصباح قبل ما طيح، قبل ما طيح، بان طاحت مع 8 الا ربع، مشينا طاحت مع 8 الا ربع، وكنعيطوا للمسؤولين، كنعيطوا للوقايه، ولا فهمتيني، حتى واحد ولا من تنادي والو، ما كاين حتى واحد، ما كان حتى واحد ما نادانا. قلنا نجيبوا الكروات دابا، جيبوا سميتو ساعدونا شوية، والو. بان لي داكشي ما. دابا عبد الله خويا، شي ملي كطيح الدار ماشي مشكل، قبل ما طيح خاصهم يجيو. حنا اللي عشقنا الناس الاولين، راه صيفطنا الجعيرات مهرسين مساكن من سميتو عليه، صيفطناهم، صيفطنا واحد الدري كزال تا هو خدام معانا، تا هو مشى مع صيفطوه، عشقوه الدراري صحابنا مسكين، خرجوا داوه. ودابا راه باقا واحد. هذه مفاجأة ديال واحد الأخ ديالنا اللي حاضر معانا في هذا المباشر، واحد من ولاد الشعب اللي عزاز وعزاز بزاف، الأخ سوردو. تحية لكم وتحية خويا رشيد. هذاك نهار كبير هذا، ولكن للأسف نهار كبير تلاقينا كنا كنتمناو نتلاقاو بشي حاجة زوينة، ولكن تلاقينا بكارثة والله، والله إلا كارثة. هادشي مشكل تيموت بنادم اصاحبي. عادي يجيو المسؤولين يتصوروا، عادي. قال لك هاد الناس اسيدي راه حصاوهم في 2016 تطيح الكارثة عاد كنقولوا حنا انا لله وانا اليه راجعون، لانهم عارفين خويا السوردو، لانهم عارفين بان هادشي غادي يوصل للملك، فكيجيو يتصوروا هنايا باش يبانوا بانهم كانوا حاضرين. داعيه الستة كاملة غطيح، ما كاينش مسؤولين. عاش سيدنا. قال لك راه حصيناهم باش يخرجوا، ولكن راه ما خرجوش، ولكن سدوا نتوما يريبوهم، علاش خليتو الناس يعاودوا يدخلوا يكريوهم اولا باش يطيحوا عليهم؟ نديروا بالمثال، هما ما طاحوش على مالين الديور اللي ساكنين لتحت، ولكن هو واحد مسكين راه جاي من الفجر طاحت عليه الدار، مسكين راجل كبير وباقي ثلاثة الناس، في عمره 60 عام، هو خلى ولادو اشامه مثلا، راه هذا هو اللي كان، ها هو باقي كيقلبوا عليه الان، باقي ما جبدوش دابا، يلاه هما جابوا الكلاب وسميتو عطاهم النعت الكلاب بانهم كاين هنايا، ولكن ما كاين والو، لا من تنادي. علاش؟ حشومه هادشي، راه حرام هادشي راه ما بغاش الله سبحانه وتعالى، ولكن كلشي غنتحاسبوا عليه ان شاء الله باذن الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. واش بقيت في الدار؟ بقيت في الدار غيجي لك لهنا تطيتو. مع الصحة، الله يحفظك اخويا، الله يبارك. امور مزيانه وتتبع ليا. الله يدير الشتاوي خير. امين امين اخويا، امين. هذا رشيد الله يلا معايا رشيد، انا معاك ومعاك ومعاك، مع اللي كيبغينا نبغيو واللي ما كيبغيناش ندويو. شوف حنا خاصنا نبغيو الخير ريوسنا، الله يرحمه. فهمتي؟ شي في انتخابات ملي كيجيو دورو دوك المرايقيه، دوك اللي كيستردى، ما عندنا ما نديرو بهم. حنا خصنا نقلبوا على ولاد الناس، ولا ما عنديش ولد الناس في الدرب ما انتخبش، الله يرحمه. مشي اللوحة خاوية، صح، فهمتيني؟ هادشي اللي خاصنا نديرو، ولكن الحمد لله كاين الخير. الرسول عليه الصلاة والسلام كيقول لك الخير في امتي الى قيام الساعة، ديما كاين الخير، ديما الخير الحمد لله. ودابا المسؤولين والايام غتطلعوا تحبسوا، غتطلعوا تحبسوا، ما تفشوا، ما تفشوا، يلا. با كان مقاوم، اول واحد ساق القطار محمد الخامس وبالحسن الثاني، باقي والي العهد، وعاش الملك. غير ما يقطعونيش. تسالوا ندير واحد ال live على الداخل، ال live ديال انا وياك نصوروا داكشي، ال live ديال القصة غيدير. هادشي مخبي بزاف. راشد الشعب، تكلم الشعب باغيك راشد، تكلم راشد. دوا اختي، خذي دوا الويده، دوا خذي راحتك. هي ساكنة تما هاد السيدة. وانا راه علاش شحال نخليو فيها حوايجنا وما كنقدرش نعسو فيها، حيت كلها راشي قلبي وما بعدا خلينا الحوايج خلينا كلشي. انت ساكنة تما في الدار اللي رابت؟ لا ساكنة فيها ولكن دابا خارجه. فهمتك. خارجه من انا ووليداتي ما نقدرش. ما عطاوها والو. ودارها باقا فيها الحوايج ديالها سادين لها. وشحال من عام دابا باش هما الملف عندهم وما داروا معنا حتى شي حاجة. اخوان شوفوا معايا هذه الوثيقة هذه اللي كتثبت كيف ما قلت لكم التخاذل ديال هاد المسؤولين هادو. فهاد الناس هادو راه معلومين شحال هذه للاسف الشديد، والسلطات وبالنسبة للجماعة راه في اخبارهم هذا الشيء وعاطينهم الوثائق للاسف الشديد، ومازال كاين التماطل، مازال هاد الناس ما غاديش يستافدوا، مازال حتى تزيد تريب ديور اخرى عاد غادي واقيلا يحسوا باللي راه كاين واحد الساكنة هنايا. تيموت البشر عاد يدويوهم، عاد يقولوا لا مسكين مات الله يرحمه. انا نمشي معاك المهم، انا غادي نمشي معاك المهم، نمشي معاكم معاك، غنجيو حتى عندك. غادي نمشي معاك الوالدة. وحده مولا الدار ما باغيش تخليهم يدخلوا. مرا ستينيه كتبكي للاسف الشديد، ما عرفناش حنا فين غاديين والله ما عرفنا بالله. ما عندهاش فين تسكن، هادشي هو اللي كيزيد. ما عندهاش فين تسكن هاد السيدة، الشعب ديالك كيموت سيدنا، شعبك كيموت سيدنا. الزوله محيده لها مسكينه. والشي مغطي باير والشي مغطي بخنشه، الشي مغطي باير سخون والشي مغطي بميكا. وفينا هما المسؤولين، فينا هما، لا واحد ما كاين. صافي غيتغطاو نتوما والشعب يموت. المسؤولين كيتغطاو احسن غطاء. ما لقاش باير، ما لقاش باير. الشعب يحفظك. واش باقي نطيح هنا؟ كارثة. واش دابا طيح شي واحد ميت، شي واحد مسكين مشى صلى الفجر جاي من الجامع رابت عليه، عطات عليه كتاب لي سعدات وبدا مشى مصلي الفجر. شي وليدات ولا ما عرفت؟ لا محال. سولت انا الناس قال لك ما ميت حتى واحد، قال لك شي واحد كان جاي من الفجر ما ميت حتى واحد. انا من غير هذاك السيد اللي قال لك راجل كبير. واحد ما كيشدو فيه ومراة وبن ولد صغير باقي رضيع وراجل. راه شي ربعه مساكن، شي ربعه. هادشي اللي قالوا لي انا شي ربعه. الله يحفظك خويا، كي داير انت؟ ماشي مزيان صحابي خير. راجل حنا واحد. انت صورتي معنا في السوق وما رجعتيش عند الناس. السوق هذا؟ علاش ما رجعتش؟ كاين داك الدري غلايض هشام. كاين هشام. ورجعت عندك. انت هو قليل اللي ما كنتيش. راه هذا السوق هذا لحت عليه انا شفت ثلاثة الفيديوهات هذا. لا واحد معايا. وهذا السوق هذا هو سببي انا توقفت هاد خيتي هذه اللي كانت كتقول لهم انا ربكم الاعلى في عماله. شكون اللي وقفها؟ وداك الشيء كله راه من وقتنا، وداك الشيء كله كيسبب لنا خطر معاهم. اصحاب هذا الشيء دابا راه دايرين لك la vision. ها هو الاخ ديالنا دايرين لك la vision كيتسناو منك الغلطة. هذا الحدث العظيم بالله. راه اغلبية دابا الصحابة كتلقاهم كيمشيو عند المسؤولين ويمشيو يصوروا، ما يمشيش عند المواطن، ما يوصلش صوته، ما يقدرش يهضر. قول ليه يهضر، ما يهضرش. حنا كنهضروا بلسانكم. علاش؟ لاننا معاكم منكم، ما حنا ما صحافة ما والو. جبت الريكاش هنا مع الصباح، مع الريكاش من الليل. راحتكم مرات يومين ترى حيدت انا ما بقاش نقول واحد الدار شي حد لا هودنا هذه راه غادي تهبط عليها ماشي 8 لارو. ندخلك الدار وتشوف شحال من الدار. دار نيش هذه اخويا راه دابا الطيحه هذه. وانت هذا هودنا مع الجزائر هما كيجبدوا وتهبط. والله تهبط دابا على بالك. شوفوا معايا الاخوان هاد الشقات اللي غاديين مع الدار هذه. الدار هذه ماشي الدار تيغطي. وي راه شوف سير من لهي وشوفها، سير من لهي عاوتاني، سير شوف من لهي. والدار هذه ساكن فيها انا غيجرى حتى هي غتمشي. وفين غنسكنوا؟ يلا. سمعتيني اش قلت؟ الله يحفظك ما يدير الله يحفظك ما يدير ضروري. واش نصوروش العين؟ ها؟ كتسالوا مع الناس واش نصوروش العين؟ ها؟ شوف الاخوان، شوف هاد الكوارث هادي كل خطره كتوقع، ما كيتشد حتى شي مسؤول، ما كنسمعوش على شي مسؤول بانه تشد. حنا بغينا بلادنا تنتقل لمرحلة اخرى، هو ان المسؤول على هاد الكارثة يتشد باش يكون عبره لواحد اخر. بغينا حنا مسؤولين يدخلوا الحباسات كيف ما كيدخلوا ولاد الشعب الى خونوا بيضاء. بغينا هاد المسؤولين اللي تلاعبوا بالاموال ديال هاد الجماعة وديال هاد العمالة حتى هما يدخلوا للحبس، حتى هما يدخلوا للحبس. هذوك المسؤولين اللي كانوا كيتسابقوا على الحلوة في البرلمان حنا اللي حطيناهم وحنا اليوم كنخلصوا. نعم، حنا اليوم بغينا مسؤولين يدخلوا للحبس، بغينا مسؤولين على هاد الكارثة يدخلوا للحبس، لان هذه ما كانش خاصها تطيح، وكانوا خاص هاد الناس يستافدوا قبل ما تطيح، ماشي حتى لدابا عاد يجيو يتصوروا. 2016 وحنا مسجلين في الاستفادة، حنا مسجلين في الاستفادة في 2016. انا زايدة هنا، مشى ليا كلشي، مشى ليا كلشي. انا من نهاري مشردة، انا من نهاري بقيت في الزنقة، مشاو ليا فلوسي، مشاو ليا مانطي، حوايجي، كلاشي، فاسي، كلشي مشى. انا لله وانا اليه راجعون. وعندنا امل كبير محمد السادس يشوف بعينيه ويحن بقلبه. انا راه ما عندي لا راجل لا ولاد لا حتى حاجة، عندي الله سبحانه وتعالى وهاد المحيل وهاد الاساس قال لي كلشي في هاد الشتا والبرد، وحسبنا الله ونعم الوكيل. وعاش الملك، وعاش الملك، وتحيا السلطات، والله يعاونهم. شوف شوف شوف، واحد السؤال غادي نسولو لكم، واش عمر شي رئيس جماعة ولا شي مسؤول جا دار هنا؟ والو، ما عندناش مسؤولين حنا. هاد رئيس جماعة من نهار نجح وتنتخب عليه عمرو جا. اغلبية المسؤولين جايين دابا يتصوروا على ولاد الشعب حتى كتوقع الكارثة، لانهم عارفين ان هادشي غادي يوصل للملك، عاد كيجيو يتصوروا باش يبانوا انهم كانوا حاضرين. هذيك التقارير، شوف هذيك التقارير ديالهم اللي كيدفعوها، بغينا يكتبوا بانه بالتحامل والتلاعب ديالهم رابوا الديور هادو، ومازال غادي يريبوا الديور. وباقي الناس تحت الارض اللي ماتوا راه باقي تحت الارض، وباقي عائلة لداخل المراة وراجلها وولدها. عاش الملك، وعاش الملك. الله يعاونكم، الله يعاونكم السلطات. ديروا لينا حل، ديروا لينا حل. الله يرحم الوالدين، حنا راه خوتكم مسكين ومراة لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هاد الناس هادو، هاد الناس شوف، هادي رسالة لكل المغاربة. هاد الناس كلهم كيشاهدوا، لا شوف شوف شوف، لا اسمع، هاد الناس كلهم كيشاهدوا بانهم ملي كتوقع الكوارث ما كيلقاو الا السلطات المحلية والاجهزة الامنية بشهادة ديالهم والوقاية المدنية. ما نساوهمش هاد الناس، هاد ولاد الشعب اللي كيحفروا دابا. 2016 حنا مقيدين ودافعين الوراق ودافعين الوثائق ديالنا، وقالوا لنا غنعطيوكم غتستافدوا. وجيت اسيدي خسرت انا وواحد الاستاذة جارتي 170,000 ريال ديال السلعة و25,000 ريال عيد ديال المعلم. وجا السي المقدم حبس لينا الصا، قال لنا ما تصلحوش ما تصلحوش، كاينه استفاده. وتبعنا فهضرته ونتسناو الاستفادة. هيا طاحت علينا، شال ليا كلشي انا دابا، شال ليا ولدي كلشي، لا حوايج لا اتات لا ماعن لا والو. لا اله الا محمد رسول الله، لا اله الا محمد رسول الله. وعاش الملك. وشوف بعينك وحل بقلبك، راه لا راجل لا ولاد لا خدمة لا والو. مع ان مشى ليا كلشي، مشى ليا كلشي كلشي، لا حوايج لا اتات لا فراش لا والو. انا من شفنا بعينينا بركة، الرجال راه واقفين تيراهم مقابلين وحاضرين موالي وحاضريننا كلنا. كنطلبوا عاش الملك، راه خونا وحبيبنا سيدنا محمد السادس، وعاش الامن الوطني، وعاش الامن الوطني. وما وقعت كارثة، كانوا رجال الامن اخرين باقيين ما فايقينش. رجال الامن هما الاولين حضروا، رجال الامن هما الاولين حضروا. اقسم فيهم الامس والاخرين شهرانين قيمته قداش لا مسكين كيشفى حنا عند رئيس الجماعة والاخرين باركين. طاح علينا التراب البارح، طاح علينا التراب، طاح علينا التراب. السلام عليكم. عاش سيدنا البارح شينا عندنا طاح لنا التراب من الدار، زقا 7 الدار 3. ما كي قال لي هضر، اش قال لك؟ واحد 5 سنين تحيد كورونا، كابينيت كورونا تيريبوديو ما كاين لا تيدخل ديو وكورونا كاين بخال ديال بنادم. هذوك هما الداخلية جعل بقلوبهم مرضا فزادهم مرضا. هذا هو اللي كاين، هذا هو اللي كاين. اما شي شي كورونا لا شي كورونا ما كايناش عندنا في المغرب. يقول لك كامل واحد النداء كناديو صاحب جلال الملك محمد السادس يجي يشوف هنا العملة تاع السبع الحي المحمدي اشنو واقع فيها. بغينا نشوفوا هذا الانفجار، هذا الانفجار هذا ديال بصح، راه كنا منفجرين، راه دار من بعد دار، راه دار من ورا دار، غادي كتفرقع، غادي كطيح بوحدها. راه بغينا نجي نشوفوا حنا اصحاب الاستفادة هذا يعطيهم حقهم يمشيو بحالاتهم. تمشي عند تجيوك بغينا صاحب جلال محمد السادس يجي يشوف العمل تاع السبع الحي المحمدي. عاش الملك، عاش الملك. تقريبا كاع الناس هنايا كيأكدوا على كلمة واحدة، هو انه كيتمناو ان ملك البلاد يتدخل لانهم فقدوا الامان في المسؤولين. فمني انا شخصيا كنقول بانه ما عندناش مسؤولين في البلاد، ما عندناش مسؤول، ما عندناش مسؤولين في البلاد. عاش سيدنا الله ينصرو. شو معايا هاد المراة مسكينه قداش هذيك ما انت، هذيك ما انت. نلعب الخلعة. السلام عليكم، والله يرحم الوالدين. لا شوفوا من حالنا، من حال الدراوش، رحنا سايرين كنتقطعوا، سايرين كنتقطعوا بالواحد بالواحد، كي الوليدات الصغار، كي بنادم الكبير، حتى شي واحد ما مرتاح، حتى شي واحد ما كياكل دغيمه تاع الخبز في خاطرو، مخلوعين من الحجر ومن التراب اللي طايح علينا. رحنا كل شي واحد الحالة لا ارثى لها. شوفوا من حالنا، الله يرحم لكم. الشرطة ديال البنايات عمرها جات عندكم؟ الله يعمل سيدي ربي يسهل عليكم، الله يعمل سيدي ربي يسهل عليكم. والله يحفظ مليكنا، الله يحفظ مليكنا، الله يحفظ مليكنا، الله يحفظ مليكنا. وشوفوا من حالنا، الله يرحم الوالدين. من حالنا، الله يرحم الوالدين. الدور تيطيحوا بزاف بحال عايشين في الحرب. نطلبوا من الله والمسؤولين يديروا شي تاويل ان شاء الله. يشوفوا فينا ان شاء الله. وجه الله. ان شاء الله. باقينا انا كنت كنصلح، انا استاذه. كارثة اخرى، كارثة اخرى. نتمنى من الله سبحانه وتعالى ان يستبدل لنا مسؤولين بمسؤولين اخرين، مسؤولين تكون فيهم واحد شوية ديال الوطنية، واحد شوية ديال الحب ديال هذا الشعب، ويخدموا من نيتهم. اما بالنسبة للمسؤولين اللي كيتسابقوا على الحلوى فاحنا ما بقيناش باغينكم، لان كيف ما تسابقتوا على الحلوى كتسابقوا على الخيرات ديال هذه البلاد. ما كتهمكمش نهائيا هذه البلاد، ما كتهمكمش نهائيا. الهم ديالكم هو انكم توصلوا لهذاك المنصب وتقضيوا الاغراض ديالكم من خلاله، وتخدموا وتسكنوا ولادكم وولاد ولادكم وتعيشوا ولادكم في الخير فقط. اما ولد الشعب يبقى ولد الشعب. حنا اليوم بغينا شي واحد يدخل الحبس من المسؤولين، بغينا مسؤولين يدخلوا للحبس كيف ما كيدخلوا ولاد الشعب على السرقة الصغيرة والكبيرة. حتى المسؤولين اللي خدلونا في هذا الشيء حتى هما يدخلوا للحبس. والرسالة ديالي كنوجهها للعامل ديال جلاله الملك على مستوى عماله عين السبع، كنقول ليه بانك ما كنتيش على قد المسؤولية بسبب الاسواق الفاشلة وبسبب هاد الانهيارات اللي كنشوفوها اليوم، لانكم ما وقفتوش كما يجب. علاش حنا ولاد عين السبع والحي المحمدي وكنشكروا عامل ديال البرنوسي؟ علاش؟ لانه خدم، لاننا شفناه خدم رغم اننا ما كنعرفوش، ولكن هذاك السيد يستحق الاحترام وكان على قد المسؤولية وخدم، لا على مستوى التيرانات لا على مستوى ديال الاسواق النموذجيه، كانت بصح نيت نموذجيه. اما انتم عطيتونا مصائب وكوارث. وهذيك السيدة اللي تم التوقيف ديالها، حنا ما بغيناش التوقيف. هذيك السيدة اللي تلاعبت بالملايير ديال المشاريع الملكية، حنا ما بغيناش لها التوقيف، حنا بغينا المحاسبة وتمشي للحبس بحال اي واحد من ولاد الشعب كيخون شي حاجة صغيرة كيمشي للحبس. البلاد اليوم ما يمكنش غادا تزيد قدام الا ما شفنا مسؤولين كيدخلوا تا هما للحباسات باش يكونوا عبره لوحدين اخرين. حنا تا كتوقع المصائب والكوارث عاد كيجيو بعض المسؤولين يتصوروا، تا كتوقع الكارثة، ماشي يجي يدور قبل ويشوف هاد البناية واش غادا تطيح ولا ما غاداش تطيح. لا، كيف ما قال الملك عندنا مسؤولين ما كيهبطوش من الطوموبيلات، من دارو للبيرو، من البيرو للدار، ولكن للاسف حنا اللي كنخسروهم، حنا اللي كنخسروهم. حنا دابا مهددين. دوي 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 مع راساتك. حنا دابا تنحاولوا من المسؤولين يشوفوا لنا حل. ولدي ومرتي وامي دابا مهددين، يجيو شي قبره يشوف ماشي تتوقع الواقع. تماما، حنا تا كتوقع الكارثة عاد كيتبوا جايين. هذا هادشي اللي عندي منه. الله يسر لك الامور اخويا. بزاف ديور بحال هاد الدار، بزاف ديور مهددين بحال هاد الدار، ها هما كاينين تحت درمويه بزاف وكثر كاع، خاصة درمويه الشريف لأنه حي عريق، لأنه حي عريق، وخاصهم يعرفوا هذا الحي هذا شنو هو والقيمة ديالو. لا هو لا كاريان سونترال، هذا الحي هذا هو اللي ساهم في استقلال المغرب. هذا الحي من الأحياء العريقة اللي ساهمت في استقلال المغرب، وعنده تاريخ كبير، وعنده تاريخ كبير. للأسف الشديد كنشوفوا حالة انتقامية من الأبناء ديالو اللي الأغلبية ديالهم ما خدامينش، الأغلبية ديالهم كيبرد على راسو. هاد المسؤولة اللي أنا بالنسبة لي كانت مفاجأة، هاد المسؤولة على المشاريع ديال الملكية، المشاريع ديال المبادرة الوطنية اللي باقي كتسنى أنها تدخل الحبس. أنا باقي كنتسنى أن هاد السيدة تم المتابعة ديالها والمحاسبة ديالها. حنا إلا كتستحق أنها تمشي للسجن من بعد المحاسبة غادي تدخل، إلا ما تستحقش ديك الساعة غادي نعرفوا، وخصنا نعرفوا هذيك الأموال فين مشات اللي تم تخصيصها من أجل المشاريع على قبل هاد ولاد الشعب. دابا حنا كنصوروا، حنا كنهضروا، وكاينه ديور باقا كتشق، كاينه ديور اللي باقا كتشق. ومازال غادا تطيح ديور اخرى الى هاد المسؤولين ما فاقوش، الى هاد المسؤولين اليوم اللي جايين يتصوروا في الكاميرات الى ما داروش الخدمة ديالهم، لان للاسف الشديد ولا المغرب كيتسب من خارج ارض البلاد من طرف الحاقدين. علاش؟ بسبب المسؤولين ما داروش الخدمة ديالهم. واحدة من ناجينا الاخوان. انا على كنطلب من راديو اصوات، حيت قالها الدكتور جمال معتوق، قال لك بان الناس مضرورين غيطيحوا عليهم الديور. واش هاد المسؤولين ناعسين في ديورهم مغطين بايات؟ نساو بان الشعب كيموت، نساو بان مشاو شرات. مشيتوا للجماعة ومشيتوا للجماعة ومشيتوا للجماعة. كيف ما كتسمعوا الاخوان، قالت لك هاد السيدة مشات للجماعة ومشات للجماعة ومشات للجماعة، ما كيتسوقوش لهم. جماعة ديال مقاطعات الحي المحمدي بغينا اليوم دوز للمحاسبة بسبب الدار اللي طاحت على بعض الاشخاص. حنا نسني ولديني ما تستعمر القاعة ديال الشحمه. حنا ما جيناش من شي حاجة ولا نطالبوا حق واحد. ايوا اكيد ولادنا ما بغاش يضيعوا. حنا ضيعنا لبغات شي حاجة تجي. وعاش سيدنا الله يشافيه والله يقوي المخزن عندنا والله يقوي الشرطة العلمية والشرطة. شنو اللي غنقول؟ هادشي اللي غنطالب انا واحتراماتي للكل. انا شوف انا هاد الناس ديال هاد الناس اللي قايمين بهاد الاستفادة اداو لنا فلوسنا. كاين اللي بيع حوايج مسكين عاطي 600 درهم. حنا جات واحد 7 الناس عاطي 600 درهم لواحد. فينا هي 600 درهم عامين دابا حنا تسناو واحد 3 سنين. دا 2006 بقات قاعد الزمامر 14 عام دابا. الشباب بقاتي الراول ديال المنتخب الدولي. جيراننا راه كاع المقاومة وعاش سيدنا وعاش سيدنا وعاش سيدنا والله يرحم الحسن الثاني اللي دازوا بهاد البلاد. هادو اللي غنقولوا حنا تحياتنا على اللي دازوا. اولا في عندنا العصب اخويا درهم ويشري. والله يا العصب ديك حوايج عبد الرحيم. هادي انا وياه في البحر، انا وعبد الرحيم في البحر. يا حلال عليها بلاتي نوريهم مليح الكاكاس ديال المقاومة. نعطيكم عامل نصوروا والله انا وياه في البحر. هذيك اعيمه اللي كيضربوها شحال داك الشيء جا من الخروق ولا يا عبد الرحيم كان يجيب الروميني الله يحفظه. الله ما على كبير. حنا عاش سيدنا الله ينصرو والله يقوي الشرطة. بغينا نشدو لنا حقنا حنا ولادنا مهدمين. وهذا واحد مؤسس استقلال باقي ما كاين لا وزير يوسفي ولا حنا والله يا المقاومة والله العظيم يجوا ويجونا الدم ديالنا والله يجي يلقاونا حنا من تحت مع شناهو. هاني بري ديالنا عقيل يا سيدنا الله ينصره عنده 40 عام. مسكينه ما دوزنا قليله ما دوزت كثيرة. قال معايا الف عبد الرحيم. كنقولوها وكنعاودوا نقولوها هو انه هذا الحي هذا راه عنده تاريخ، وهاد الساكن هادو راه حتى واحد ما كيتحقر، خاصة الناس الكبار. هاد الناس هادو ساهموا في التحرير ديال هاد البلاد. هاد الناس قسما بالله للاسف مع وبقى حادي على كل الدري الصغار. لا صافي مشيت. هاي فين دار هو مساكن. هذا راه مدوز سي حق خويا الباشا اللي كيسلخ لي انا. ها هو الدار غدير تريم دابا. الناس الله يرحم الوالدين. السيد جاك السيد هذا كيقول بانه كاينه واحد الدار دابا غادا تريم. هو اخ ما غاديش تقول شي واحد. غادي تشوف الدار غطيح دابا. والله الا مهدمي عرفتي شنو؟ وين تخيلوا ولا تخيلوا بحال ما شنو. هاد الرسالة الا كان شي واحد من المسؤولين كيتابع هذا المباشر هنا، هاد السيد كيقول انه كاينه دار غادا تطيح دابا، فاحنا كنعلموكم من دابا بانه تحاولوا انكم تمشيو تطلعوا عليها. للاسف الشديد هاد الشيء راه ماشي غير كنقولوه، وانما حنا كنعرفوا هاد الحي مزيان، كنعرفوا درب مولاي الشريف انها اصلا هي بناء قديم جدا، فكان واجب على هاد المسؤولين ديال هاد الجماعات هادو انهم ياخذوا هاد الشيء بعين الاعتبار، وانهم يحاولوا يسلكوا هاد الناس ويسكنوهم قبل ما تطيح هاد البيوت هادي. ولكن للاسف الشديد ما كاينش اللي كيسمع. 36 رسوه ربا مع سيردونا ربا راه مع مسيو هذا ربات المناضل هذا. هاي 36 شوف هاي 36. هو يا هو وسط محمد السرقطوني بتاري محمد الخامس. ما شوف. بعض المسؤولين يلاه شفناهم اليوم، بعض المسؤولين على مستوى هذه المقاطعة ديال الحي المحمدي يلاه اليوم شفتهم. انايا شخصيا انا ابن الحي المحمدي يلاه اول مرة غادي نشوفهم دابا جايين كيتصوروا، يلاه جاو يتصوروا. ما عمرنا شفناهم. المقاومة هيا اول مرة نشوفوهم جايين دابا كيتصوروا. الله يرحم الكوالي على الكلمات. الله يحفظك. المقاومة اكفس عماله في المغرب يا عماله حي اسمها حي محمدي، اكفس عماله، لا مرشحين لا قضاة لا شي حاجة ما كاين في هاد البلاد هادي. حي محمدي ميت، قاتلينو قاتلينو حي محمدي، قاتلين حي محمدي. ولاد حي محمدي هاد سيدنا احسن منهم هما. هاد ال message كيوصل سيدنا الله ينصرو، هاد ال message كيوصل سيدنا. حنا ديورنا في خطر، حنا في خطر، عايشين في خطر، عايشين المجيب كامل ساكنة المول عايشين في خطر، ساكنة المجيب كلها في خطر، ما كاينش واحد يعيش، واش عايش؟ حنا ناعسين وميتين، ناعسين وميتين. الله يرحم الوالدين. ماشية ولادنا كيموتوا، عاش الملك وبناتي وما مشيناش لينا، ولاد مقاوم وما مشيناش لينا. حيت انا كندوي مع حيت انا الحقان ما كنبغيش ليها، ما كنحبوش الرجال، ما كيتحبش الراجل. سير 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 سير. هذا عار، هذا عار. دوي يا صاحبي، دوي دوي دوي. هذا عار، هذا عار. المرشد في خطر، ولاد الحي في الخطر. هذا عار، هذا عار. ولاد الحي في الخطر. هذا عار، هذا عار. ولاد الحي في الخطر. محمد رسول الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله. حنا ولاد واحد، للاسف الشديد كيف ما قلت لكم، للاسف الشديد الناس كتموت اصاحبي. لا يا اخوان، الاخوان تحية كبيرة لكم. مازال ان شاء الله غادي يكون مباشر اخر باذن الله، خليكم معنا. تحية كبيرة لكم، ان شاء الله نشارجيو وغادي نعاودوا نرجعوا. تحية كبيرة لكم.